أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Respected teacher and dear students, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Today is Friday, 31 October 2024. In the name of Allah, the most beneficial of all the Holy I would like to invite Karina Musab. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا آمنت بالله صدق الله